أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم من جديد قناة أبو بهاء الدين في الفيديوهات الجديدة والحصرية. إن شاء الله أنها تكون تعجبكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديدنا، ولا تنسوا النقر على الجرس ليصل كل جديد إلى بريدكم. اليوم سنقدم لكم مشكل شائع في الكروت الإلكترونية، وفي أعضاء كتير يسألون على هذا المشكل. حصل معايا فأردت أن يستفيد الجميع منه. في بعض المرات المكيفات المركزية ناس بتقول لك إنه ما بيتحكم الريموت، يعني المكيف شغال لكن التحكم بالريموت ما هو موجود. يعني هذه المشاكل كثيرة تحصل في المكيفات سبليت. وفي بعض المرات ان الافيشر تحصلوا انه زي هذا الافيشر غير غير شغال، اللمبات هذه الخضراء والحمراء غير شغالة والمكيف شغال، حتى هذا مشكل. اليوم حنشرح لكم السبب الرئيسي في هذه المشاكل التي تحدث على مستوى المكيفات المركزية. كم واحد هذا كارت إلكتروني لمكيف LG. لاحظ الافيشر تبعه ما بيشتغل، المكيف شغال، التبريد موجود، لكن ما يتحكم، لا الريموت حقه ما يتحكم فيه ولا اي شيء. لكن جيت حصلت ان السبب هو سبب مشكل. فيران اكلوا الاسلاك تبع الريموت. كما ملاحظ هذه اسلاك اكلوها، حتى الموزع اصبح ما يتحكم في توزيع الريش. حتى هذا مشكل، بعض المرات انه يقول لك الموزع ما يوزع الهواء، يكون توقف. حتى هو هذا المشكل انه ممكن يحصل له. كم واحد هنا على مستوى الكارت، قرب لاحظ كل الاسلاك اكلها الفار. هذا بالنسبة للتحكم تبع الريموت، وهذه الأسلاك بالنسبة للموزع سوينج تبع المكيف. هذه المشاكل ممكن إنها تحصل وتوقف الأفيشر، وتوقف حتى تحكم الريموت في الأفيشر. بالنسبة للمنطقة هذه تبع استقبال الإشارة، إنها ما تستقبل لأن الأسلاك مقصوصة. الطريقة سهلة جدا، إن بس نقوم بالتوصيل. هي حتكون شوية صعبة، لكن حنحاول إن الأسلاك الطويلة هذه حنوصلها ونسوي لها لحام. ولو اضطرينا إن الأسلاك ما توصل بالطريقة هذه، ممكن إننا إيش نوصلها من الأماكن هنا من الخلف، نسوي لها أسلاك توصيلات ولحام، ونخرج الأسلاك نفس المستوى حقتها ونقوم بتوصيلها. بعد تلحيم الأسلاك وهذه سنشغل الكارت ونوريكم الطريقة كيف تم اللحام في هذه الكارت وتشغيلها. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.